تلاميذ، قررت أنا وبقية الأساتذة أنه غدوة رايحين نديروا إضراب لأسباب مهنية ما تخصكمش نتوما، تسمى بنسبة كبيرة ما كمش رايحين تقراو. اصبر اصبر اصبر، انا اصلا الحوايج الملاح ديما يجوني في الحلم، نقرص روحي بالك راني نحلم، ما تدريش. مانيش نحلم، yes ما قراوش. وزيد غدوة عندنا فرض ما نعقبوش تسمى. ما تخلعينيش استاذ، ما تخلعينيش، انا راني واجد الفرض استاذ وراني حافظ كل شيء. لا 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 لا، هذه باينة بلي كذبت افريل استاذ، راكي تكذبي علينا، راني متاكد راكي تكذبي يا استاذ. قلبي تكذب فيا، تكذب في الاستاذة تاعك. وش الوقاحة هذه اللي عندك؟ ومن عند شكون الوقاحة هذه؟ من عند الاول تاع القسم، ما توقعتهاش منك. اول مرة في حياتي نشوف الخباش تاع القسم يترخص كيما هكا. با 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 با. لا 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 استاذ، ما عنديش نيه اني نكذبك استاذ ولا نقصد نكذبك، بصح استاذ يفوت نهار كامل ما نقراوش وما نفوتوش الفرض تاعنا، رانا واجدين، وهذا كامل على جال 100,000 ولا 200,000 حابين يزيدوها لكم استاذ. لا لا لا، راح تحبس لي قلبي انت على بالي. صافي انت مجرد تلميذ عادي تقول للاستاذة تاعك طماعه، وعلى جالت ده، على جالت 100,000 ولا 200,000. ما هذه الوقاحة، ما هذه الوقاحة. سمير ازرب فوق بعد، تروح جيب لي تقرير من عند الادارة، وانت لم حوايجك وخرج عليا. ازرب ازرب، بابك نسحقه في اقرب وقت. انا استاذ، قولي والله استاذ، على بالك تقول راني نمثل في فيلم اكشن وهندي ثاني. خباش تاع القسم راهو يترخص وراح يتحاوز، انا هو بطل الفيلم، راح نروح نجيب التقرير اللي راح ديروا له الاستاذة. شوفوا تلاميذ، شوفوا، وخاصة انت سمير، شوفوا غير وجدوا رواحكم للفرض، راهو قادر ما ديرش اضراب ونعذبوه وتحصلوا. راني نصحتكم، خذوا بنصيحتي. يقيو يقيو، احفظ وحدك وقرا وحدك، قيو. شوفوا خاوتي خواتاتي، الوقت راهي فاتت ربع ساعة والأستاذة ما جاتش، نزيدو 5 دقايق، لا ما جاتش معناتها ما نقراوش، نروحو نروحو. وجدوا روحك، وجدوا، أنا راني واجد. أنا مازال عندي أمل باللي تجي الأستاذة ونعقبوا الفرض تاعنا، نستناها ساعة، نستناها 2 سوايع، أنا حر واحد ما يسالي. كيفاه؟ على بالك باللي أنا راني مريسكي وما راني حافظ والو للفرض، وعلى بالي باللي الأستاذة راح دير إضراب وما نقراوش. تجيني انت تقول لي انا مازال عندي الامل، وجهك صحيح انت، مرخصاتكم حوزاتكم دايرت لك تقرير وتقول لي عندي امل. سلف لي وجهك الصحيح هذاك نقابل به بابا كي ما نجيبش المعدل، سلفهولي. تلاميذ تلاميذ، ازربوا ازربوا، فرغوا الطوابل تاعكم كامل، رايحين تعقبوا الفرض تاعكم، اجبدوا بلوفاي، ازربوا ازربوا، déjà راحت لكم ربع ساعة من الوقت تاعكم، ازربوا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. شح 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 فيكم كامل، شح فيكم كامل، راني خرجت فيكم، راني خرجت فيكم.